السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا طماطم وهيصلصوكي، ومش اي صلصة، ده احنا هنعمل صلصة حلوة قوي قوي لرمضان ان شاء الله. طبيعية، لون طبيعي، قوام تقيل طبيعي، من غير لا نشا ولا مية ولا الحاجات اللي بتتحط دي. واللون هيبقى في منتهى الجمال، هتخلي اكلك كله طول رمضان عسل وسكر، وهيحلفوا انه احلى اكل دقوه من ايديكي في رمضان بالصلصة الطبيعية بتاعتنا اللي هنعملها النهاردة. هنصلص الطماطم دي ازاي؟ يلا بينا مع بعض. تعالوا شوفوا الصلصة بتاعتنا بقى عاملة ازاي. بصوا الجمال، كأنك ماسكة فانوس رمضان وبتقولي وحوي يا وحوي. بس دي صلصة رمضان، ناعمة ولون حلو، كله طبيعي في طبيعي، وكلها فوائد، وناعمة جدا في القوام، والسر في النشا الطبيعي اللي هنديهولها، والأسرار اللي هنعمل بيها صلصة رمضان السنة دي إن شاء الله. ويلا بينا. أول حاجة هنجيب الطماطم البلح، اللي هي الطماطم المطولة شوية. حاولي تنقيها المطولة لان دي بتبقى كلها لحم، ميتها قليلة شوية. اعرف بجد بجد اخد منها شوية صلصة محترمين. هغسلها كويس قوي واشيل العين الاخضر وانشفها كويس بالشكل ده. بعد كده هجيب بقى حلة، والحلة يكون مقاسها كبير، ولو ان اغلبية اللطقم اللي موجودة في السوق دلوقتي ما فيهاش المقاسات الكبيرة دي الا اللطقم المحترمة. فهنجيب حلة محترمة مقاسها كبير، يعني قاعدتها سميكة وبتوزع الحرارة كويس يا جماعة، ويكون الجرانيت بتاعها اصلي عشان الاكل ما يلزقش فيها، لا طماطم تلزق فيها ولا رز يلزق فيها. واروح جايبه الطماطم، شايله حته السره اللي فوق دي لازم تتشال، وبدي كده كل طماطمايه علامه اكس كده بالسكينه، وبحطها في الحله بالمنظر ده. شايفين الجمال؟ وشايفين الحله ما شاء الله مقاسها كبير ازاي؟ هو ده المطلوب يا جماعه. لازم 100 مره اقول لكم لما تيجوا تشتروا حله لازم تنشنوا صح، عشان بتبقى حله العمر، مش كل يوم والتاني هنشتري طقم حلل. بصوا بقى كده، بقطع الطماطم كلها لغايه ما حطيتها كده في الحله بالشكل ده، وبحطها على نار عاليه. شوفوا اعلى درجه حراره على البوتاجاز. هحط الحله بالطماطم بدون نقطة مية، وهجيب بنجراية وهديها كده شقوق بسكينة رفيعة بوز السكينة، وهحط البنجراية سليمة زي ما هي، اوعي تقطعيها عشان بعد كده هنشيلها سليمة زي ما هي، مش هنضربها مع الطماطم. سر النشا الطبيعي يا جماعة، بدون الناس اللي بتحط نشا تدوبه في مية وتحطه وتقلب لك الصلصة مهلبية. هي بطاطساية على ال5 كيلو طماطم، بطاطساية واحدة بقشرها واقطعها مكعبات كده، وخدت بنجراية سليمة زي ما هي، وقرن فلفل رومي احمر اللي هو المسكر ده بروح مقطعه وحطاه مع الطماطم. بس شكرا على كده. ما بنحطش حامي عشان ما يغيرش طعم الصلصة ولا طعم الاكل ولا اي حاجة. ولا عمر البنجرايه وهي سليمه زي ما هي تديني طعم مختلف ولا حاجه، هتنزل لي اللون الحلو، تخلي لي الصلصه بتاعتي لونها حلو طبيعي من غير ما تاثر على الطعم. والبطاطسايه هتديني نشا طبيعي 100%، بس هتديني قوام تقيل ناعم. وهغطي عليها بالشكل ده على نار عاليه لغايه ما تغلي كويس قوي. بصوا هي بتغلي كويس، بس كل حاجه لسه نيه. البطاطس ما اتهرتش زي ما انا عايزه، البنجريه اهي بوريها لكم سليمه زي ما هي، حتى الطماطم لسه ما اتهرتش كويس. هنا بقى دلوقتي هنوطي النار بعد ما غليت كويس قوي على نار عاليه. هنوطي النار ونسيبها حوالي نص ساعه مع نفسها تاخد وتدي بقى ايه. بصوا بوريكم ميه الطماطم بقى لونها عامل ازاي. اوعوا يا جماعه تعملوا زي ما بشوف وتصفوا الطماطم من ميتها، ده ميتها اللي نازله دي هي دي الفايده كلها بتاعه الطماطم. ده انا ببقى هتجنن. ازاي يا جماعه، ازاي تتصفى من الميه بتاعتها؟ بصوا بقى لما استوت كويس قوي واتهرت، البطاطس اتهرت معاها، ادتني كده حاجه شبه صلصه وهي لسه ما اتضربتش. وشوفوا اللون الجميل الحلو ما شاء الله عليها. صلصه صلصه يا جماعه. ولا تقولي لي بقى صلصه شركات ولا مادة حافظه ولا الكلام ده خالص. شوفوا البطاطس اتهرت، وفي نفس الوقت النشا بتاع البطاطس شرب الميه الزياده بتاعه الطماطم. كده انا شلت البنجرايه، شكرا ليها عملت اللي عليها. بصوا ادتني لون طبيعي جميل ازاي. واوعي اوعي زي ما بقولك تضربيها معاه. بعد كده بقى بجيبها هنا بعيد بالشكل ده. بصوا منظرها وشوفوا تقلها. لو انت بقى الخلاط بتاعك مش ازاز، يعني ما بيستحملش درجة الحرارة، سيبيها لما تبرد خالص. انا الخلاط بتاعي الحمد لله اللهم بارك ازاز، فعادي بضرب فيه اي حاجة سخنة بالشكل ده. اللي عندك زيه اضربيها بقى على طول وهي سخنة. نضربها كلها بحالها كده. شلنا منها بس البنجرايه. بصوا لونها وهي بتتضرب، ايه الجمال ده ما شاء الله.
وريحتها كانت قلبة البيت كله، والله كل اللي داخل يقول ايه ريحة الصلصة الجميلة دي، وكمان مركزة. اما تيجي تعمليها تاخدي شوية صغيرين وتضيفي عليهم مية سخنة او شوربة، يبقى بقى عندك شوية طماطم قد كده. بعد كده مصفى تحتيها بولة، كل اللي هضربه في الخلاط لازم احطه في المصفى، على الرغم ان انا مسوياها كويس قوي وهريتها في قلب بعضها، لكن لازم برضو نصفيها في المصفى. اضرب بابا قشرايه بزرايه، اي حاجه كده ولا كده. بصوا بقى حركه امهاتنا بتاعت زمان دي، ما يهناليش بال ابدا ولا استريح غير لما اعمل حركه امي دي وهي كانت بتصفي الطماطم، الله يرحمها. بصوا المنظر، عمركم شفتوا حد عامل صلصه طماطم بالمنظر ده؟ شايفين تقلها طبيعي 100% ازاي؟ ولسه لما دي كده سخنه، لما تبرد اكتر واكتر هتتقل اكتر واكتر. وشوفوا اللون جميل يا جماعه ازاي، لا حطينا لون ولا حطينا نشا ولا اي حاجه. نفس الحله المحترمه بتاعتنا هنحطها على البوتاجاز، ونروح مفضيين فيها الصلصه بتاعتنا اللي صفيناها كويس قوي. بصوا، احكموا انتوا، انا يا ستي مش هتكلم، احكم انتي على نعومة الصلصة ولونها وجمالها. هنزل بيها كده في الحلة، وهاخد معلقة صغيرة ملح ومعلقة صغيرة سكر، ومش اكتر من كده. بس السكر هنا مادة حافظة. وكمان في حاجة مهمة، هي مش محتاجة تغلي كتير، لان هي طبيعي 100% نشا البطاطس شرب المية زيادة، وكمان كده ايه اداني قيمة غذائية عالية. ومية الطماطم زي ما هي موجودة فيها. بصوا غلوتين خلاص شكرا، نشيلها بقى من على عين البوتاجاز وتمام زي الفل. نسيبها. بصوا الحركة دي كده معناها ان الطماطم اتصلصت. صلصناها من غير ما نصيصها، صلصوها من غير ما تصيصوها. بصوا شايفين منظرها في الحلة لما بردت بقت عاملة ازاي، اللهم بارك عليها. بعد كده هجيب اكياس تلاجة، وهجيب المج العادي بتاع الشاي، وهاخد لكل كيس مجين ونص اللي هم يعملوا لي اكله محترمه، لانها مركزه جدا يا جماعه. هتزوديها شوربه، تزوديها ميه سخنه، بقت عندك اكله محترمه. شوفوا سرعتها بقى، لو انت جايه من بره مستعجله تروحي مطلعه الكيس على طول على بصلايه ولا توميه، وخدعتي يا اختي وعملتي وسبكتي وكل حاجه زي العسل في ثواني. بس يا ستي هنربط الكيس، ما تحطوهاش يا جماعه في اكياس التلاجة غير لما تبرد خالص. شوفوا لونها عامل ازاي، ما شاء الله. ده انا عايزه اقول لكم والله الاضاءه ظلماها، هتلاقوا في حتت تانية كده. شوفوا الاضاءه في الكيس لونها عامل ازاي، غير الحله، غير اللي جوه الحله. الاضاءه ظلماها، دي كانت طالعه حمرا بقى، مش قادره اقول لك، ورد بلدي. ما شاء الله عليها. بصوا كل كيس مجين ونص، ده حلو قوي قوي. ده يعني غدوه محترمه تكفي عيله اهو بالمنظر ده. لو انتوا فردين بس لسه عروسة جديدة، كفاية عليكي مج ونص، كفاية قوي لأكلة كده محترمة زي العسل إن شاء الله. يعني كل كيس من دول أنا عملتهم أكلة كاملة متكاملة. بتطلعيها من الفريزر، تطلعيها من الكيس وتروحي على طول حطها على البصل أو التوم، وتبقى كده كأنك خدعتي زي ما بقولك وعملتي أكلة زي العسل. بصوا بقى ال5 كيلو ادوني مركز صلصة قد مركز مركز. كام كيس مركز ما شاء الله. والله جميلة جميلة جميلة، عملتها السنة اللي فاتت، وعايزة اقول لكم ناس كتير فتحت منها بيوت. كل سنة وانتم طيبين، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس.